Leaving us stunned. Hollow shame we have seen this. شريو شي في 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 دير ويت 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 ويت. روح العشاء تاعك. روح روح. الزول فلاور ومرحبا يسون معانا في هاد البلاصة شابه. وين رانا زعما؟ على حسب الزول فلاون وين رانا؟ في بجاية، يا رانا في بجاية. جينا نديكوفريو كيف كيف بجاية مع مصير في كالعادة. الفان هذا تاع خويا كريم شحياني، اللي ما يتبعش كريم شحياني راه يراطي. نخلي لكم la chaîne YouTube تاعو في ال description وهاولي في ال compte تاعو، تبعوه parce que راح تتمتعوا معاه ب les aventures. هاي ليك وين كنا بتنا لهنايا في ثلاثة، انا لهيه، كريم هنايا ونبيل هنايا، خلوي دوز انا من هنايا قيطاره خلوي كدايا، ورانا رايحين دوكا لتحت normalement نديرو كشفو هكدايا. زوج عباد اللي راني معاهم شكون هما؟ هاوليك هذا هو نبيل وهذا هو كريم شحياني. قلت لكم مول الفان، تبعوه تبعوه، هايل هايل. طيحها كاع يا هو، والله غير مدمر يا هو، طيحها كاع. c'est pas voulu. انا غزالي، لا لا انا غزالي في جبل قط النوار. هاي البطاطا طايبه ليكيب، شتو ها طابت bien comme il faut، شوية محروقة، ريحه الحريق شوية، شوية ملح وغيفرات. السلام عليكم. تسقاوه ولا هكذا ولا تفطروا هكا normal. شحال تسقى؟ شحال تسقى بالبطاطا؟ شحال تسقى؟ هما ضربوا قهوة حليب، شحال تسقى قهوة حليب؟ 3000 بين شحال نجبدو من الشعر؟ حق ربي غير تعجل لك هكا ما كانش شعر، ما كانش. سقمت لهم القهوة 3000 ولا البطاطا ودور. بصحتي، ها بصحتي. هنا واش كاين exactement لهنا؟ هذه فيرما، هذه فيرما في البلاصة هذه اسمها exact؟ هذه بوبشه. بوبشه. وهذا واسمه رابح، هاكم تشوفوا اسمه رابح. مربوح ان شاء الله عليه، ان شاء الله يكون مربوح عليه وفال الخير ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. merci beaucoup، الله يعطيك ما تمنى. على خير، الله يسلمك. خلاص هربنا من البلاصة هذه، دوكا نبداو نديكوفريو بجاية كيف كيف. ايوا يا غوتي والله راه بزاف ما تضحكش، الله راه نشفاو فيه ولا خلاص. انا صاحبنا يا وليك نبيل يا حاشاكم جورج. استغلوا الفيديو اللي على جلا، اللي على جلا جبنا الاستعجال. هذا هاي لك رانا في توجه استعجال في les urgences. فيديو ما عنده حتى معنى، استغلوا استغلوا. دوك est-ce que هذا الفيديو تستاهل على جالها يجي للسبيطار وقالوا له بلي normalement تكسر صبعه، يعني والله غير سلامت راسك يا. وين راهو الكسر؟ ما كاين لا كسر لا والو، راحت journée اليوم ما فينا والو. ليكيداني اكسر يبان بالكسر، قلت بعيد هكا ورجلي راحت هكا. لا لا قال لي هو même لو كان كسر ماشي نعطيك دواء سمانه تروح خلينا. ما درنا والو في ال journée الاولى، ان شاء الله ال deuxième كش ما نديرو يا وي ومن بعد. لا سناوي يا جارتي، سناوي يا جارتي، سناوي يا ليلى ليلى وكذبتي عليا، كذبتي عليا. رانا في تغرمت، رانا في تغرمت وما على باليش راح نباتو، انا نمشيو نحوسو وين نباتو، ان شاء الله نلقاو من بعدها فيها غير فيها غير. Finalement لقينا بلاصة اللي كيف وين نباتو، كنا نمشيو في les virages ظلمه ونحوسو كاش تشخنا وين نقدروا نقاريو الفان. حبسنا رحنا l'alimentation سقسيناه قلنا له وين نقدروا نقاريو، وكي نوضو صباح ربي قابلنا direct البحر. بعثنا بلاصة يسموها تيغرمت، رانا مقارين لهنا الفان، دوكا راني في البحر. حبيت برك نخليكم تستمتعوا بهذاك الصوت تاع المواج اللي رانا نستمتعوا به حنايا، باش موراها نرقدوا وغدوه صباح نوريكم بلاصة كيفاش دايرة. استخلوها واستخلوها معايا. صح ديروا روحكم في بلاصتي، راكم في بلاصة هادية تغرمت، البحر قدامكم، الجبل فوقكم، كنا بايتين هنا خلوي غوستو كدايا، ومن بعد تخرجوا واش تلقاو؟ زبل، الزبل حاشاكم الزبل. Est-ce que c'est logique تلقاو زبل في بلاصة كيما هذه؟ C'est illogique. انا عندي شغل حاجة غير عادية، الانسان اللي جا ورمى الزبل تاعو لهنايا وراح للدار شغل عادي هكا كلمة دار حتى عفسه عيانه، ربي يهديه ويهدينا معاه، جاب لي ربي راهو غارض الانسان هذايا. على كل حال ربي يهدينا، هذا واش نقدروا نقولوا، وحنا نقولوا فيها خير، مازال الامل باش الناس تتوعى وتحبسنا من هذه العقلية هذه تاع الزبل. واش نقول لكم، الشتا راهي بدات تصب، انا دوك ندخل في الفان ونعطيوها ان شاء الله لبجايه نديكوفريو بجاية كيف كيف. That's why I put my arms around you and tell you that I'm sorry. I suppose I could have been there for you when you needed me. That's why I put my arms around you and tell you that I'm sorry. اللي يعرفوني على بالهم بلي نحب زوج عفايس في الدنيا هادو، ماشي غاليين بين زوج، اللوبيا والكرانديطه يا بن عمي، الكرانديطه وين لقيت الكرانديطه في بجاية، هذاك هو الصح يا يما. بوزة. كرانديطه وبيتزا carrée. L'équipe اللي يجي لل secteur كيما هذا كيما انايا وتشهى كرانديطه ولا تشهى la glace، هاوليك l'adresse فريد بو la glace، روحوا عنده يتهلا فيكم. هاوليك الضحكة هذه باينة بلي يتهلا فيكم، ها هو باينة. L'équipe هاوليك الفان، ودوك حبسنا وين؟ حبسنا عند l'agence ماسيرفي، هاي ليك l'agence ماسيرفي اللي جاية في quartier الصغير هذايا، ليكش ما يسحق assurance voyage ولا يسحق assurance هنا في الجزائر، déjà les produits كاع تاعهم راح تلقاهم في ال site officiel تاعهم، دخلوا لهنايا تلقاو كاع les détails. واذا سحقيتو assurance تسكنوا هنا بجاية كاين هاد l'agence وكاين agence واحدة اخرى راح نخلي لكم تحت في la description les adresses تاعهم، ارواحوا عندهم يتهلاو فيكم، والله غير ناس ملاح بزاف. وحنا دوكا باش نديرو نكملوا الرحلة تاعنا. La ville تاع بجاية شغل la visite تاعها تكون صغيرة، حاجة خفيفة تدوروا هكا تشوفوا واش فيها واش ما فيهاش، تاكلوا كرنديطه كيما درنا حنايا. بصح الحاجة la plus importante اللي لازم تشوفوها كي تجوا لبجايه ما كاش كيفها، شغل هي ال symbole، هي الشهر نتاع بجاية يا ودي. ال Cap Carbon خاوتي، Cap Carbon، Cap Carbon، واحد la vue، واحد الهواء، واحد البرودة، شواده، كاين كلش لهنا. I suppose I could have been there for you when you needed me. هايا صح، لو كان ما قلت لكم زعما بلي هديه في بجاية وفي الجزائر، تامنوا بلي هاد البلاصة اللي راني فيها جاية في بلادنا، تامنوا ليك الزروقيه تاع البحر والخضوريه تاع الجبل هذه والحشاوش كدا، الجبل هذا le phare تاع Cap Carbon، منايا كاين شواده وصوالح. بجاية اقسم بالله غير من اجمل الولايات في الجزائر اللي زرتها انا حتى لدوكا، راهي نتوما classés يا خاوتي، بحر، غابه، جبل، شواده، ندب، لا فيس الدنيا كاع كاين لهنا الله يبارك. ما كتبش ربي والله غير كنت حابب نديكم visiter واحد ال musée، ال musée هذا اسمه les sept collines، ماشي musée زعما هذاك متحف، واحد الانسان هكذا c'est un artiste وهاوليك الله هنايا. السلام عليكم، واش راك عمي لاباس؟ الله الحمد لله. كنت نقول لهم ما كتبش ربي راه مغلوق، قيل راك هنايا. انا صغري البحر والغابه، لا انا عندي واحد 25 لهنا. 25 في l'endroit هذا؟ ايه من بعد ندير des pièces يتباعوا. De rien du tout راك خادم إيه، مشبكه تاع فيات. ايش ميز وهذا. الله يبارك. Mais ما jamais شفت c'est un chien à la baille، jamais شفت الكلب كيما هذا كي تعرو تعرو طورو تعروس. إيه. أو جابوا لي تشخشوخه ولا تاكلوا. بارك الله فيك، merci beaucoup. بصحتك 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 بصحتك، الله يسترك. مول الكلمة كيفاه. ناس ملاح بزاف الانسان هذا. الله تشاو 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 تشاو، جبت جواد برا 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 شري في وعبلي حبي فيجو شريو شريو تشي في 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 فيجو دير ويت ويت. ويت ويت. هاي روح العشاء تاعك. خلاص هنا خاطينا مقلينا انت كناري. خاوتي راح جبتكم لهنا البلاصة هذه découverte، انا ديكوفريتها ما عندهاش بزاف. البلاصة هذه باك كاش واش نهضر لكم عليها، شغل musée تاع انسان artiste خدم واحد العفايس بيدو هكا راسكم يحبس، ما تامنوش عقلكم. دوك ندير لكم visite تشوفوا كيفاش دايرة. تاع الحاج رضوان هذا الله يرحمه. voilà. مكميت بالصلاة على النبي الرسول عدد الباكم والناس كوش من جوم سماه يربح من صلى عليه الله حضير محل السهيل والشمس ومالت بريتا. شوفوا طلعنا وطلعنا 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 لحقنا Cap Carbo، زدنا دوكا طلعنا وطلعنا وطلعنا انا لحقنا Pic des Singes، ومازال نزيدو نطلعوا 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 ونلحقوا اللي هي الماما قورايا. ماما قورايا رانا جايين دوكا رانا Pic des Singes 300 430 متر وتلاقينا ب le parrain des singes. يا فعلا ما كنتش نستنى والله ما كنت نستنى le parrain des singes فعلا والله غير خدعني. بي هذا هو ال Pic des Singes. كي تجيو لهنا واش راح تشوفوا؟ راح تشوفوا الخريطة هنايا تاع بجاية كاع كيفاش دايرة، ومن l'endroit هذا واش كاين كاع واش تشوفوا؟ تشوفوا الجبال، تشوفوا البحر، تشوفوا ال port، تشوفوا بزاف صوالح. قال لك 430 متر l'altitude ماشي بزاف. دوك نروح يما قورايا قال لك اكثر يما قورايا. طلعوا لي يما قورايا كاع. وزنا مشينا مشينا ومشينا وطلعنا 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 ومازال ما لحقناش ليما قورايا. هايلك شوفوا la vue كي رانا طالعين شحال شابه. شوفوا شوفوا هامليك الزوج هذا ماشي كبيرة زعما. والله غير تعياو يا ولادي، والله غير تعياو. رانا دخلنا ليما قورايا، هانا لحقنا enfin. والله غير تعياو. اسمعوا انا حابين نتعلموا قبايليه، رانا في ثلاثة قبايل وما نعرفوش نهضروا قبايليه، نفهموا ما نعرفوش نهضروها. اللي يقدر يعلمنا ولا يخلي في les commentaires تحت دروس تعليمية في ثلاثة. انا حابين نتعلموا حنا قبايل، انا من بجاية بصح ما نعرفش نهضر الله غالب. لحقنا زعما باش نحكموا coucher de soleil. يا ودي هذا ماشي coucher de soleil mais باش كاع مليح. شوف بعينك ما تجيجيش. انا نشوفوا واذا شفتوا كيما حنايا بصحتكم. صباح خير، نهار جديد. بصح شنو جماعة راح طلعوها فواك تشوفوا اللي نتقعد. صباح خير يا oui imaginez وين بتنا اليوم. يا كل يوم نباتوا في بلاصة حتى صباح ربي باش نديكوفريها parce que ندخلوا في الليل. اليوم رانا بايتين في واحد الكازيرنا abandonnée، اذا ما نسيتش سماوها لنا صحابنا واسمها امطيق النافذ. واش معناتها؟ معناتها l'endroit de la lumière، زعما شغل البلاصة هذه. علاش كازيرنا تاع الوقت الاحتلال الفرنسي شغل ابوندوناوها لهنا عالية بزاف. وعلى بالكم بلي الكازيرنا généralement شغل يخيروا مناطق استراتيجية باش يقدروا يدومينيو كاع les villages. هاوليك وين رانا بايتين حنايا، هاوليك الفان ديالنا لهنا الهايل هذايا في وسط الكازيرنا بتنا. وشنو عندهم لهنايا vue على من هنايا؟ على la ville تاع توجه من هنايا، ومن ال côté هذايا عندهم vue على la ville كاع تاع بجاية. هذه كاع la ville تاع بجاية. رون les L'équipe جينا لهنا باش نطلعوا les cascades تاع العلام. قال لك العلام خير تاع كفريده parce que sauvage. ولقينا واحد ال source تاع الماء بارد، جينا نعمروا الماء ونشربوا ونشلوا شوية. انا مدقلصين موسخين كاع، عندنا 5 ايام ما دوشناش. ثلاث سوايع وحنا نمشيو في الجبال باش نحوسوا على هذا الشلال تاع العلام اللي نقولوا له وين جاي، يقعد ي hésiter، ما تقولنا ما كاش ما كاش ما كاش. Finalement فهمنا باللي ما كانوش حايبين نروحوا للشلال هذا، ما باليش وعلاش، بالك حبوا يخليوه شغل حاجة غير تاع la région يروحوا لها. Mais bon تلاقينا بالواد بصح ما لقيناش الشلال، خير من والو الواد، لا غالب ما كتبش ربي باش نروحوا نشوفوا الشلال. كيف لا غالب ما كتبش ربي باش نشوفوا الشلالات هذوك تاع العلام، الله غالب سينا نديروا كلش ما تلاقيناش بهم. بصح شنو عوضنا لكم شلالات تاع العلام بشلالات كفريده. شوفوا شحال شابين كاع شلالات كفريده، كاع حاجة في الشباب. بصح شنو حاجة اللي ما عجبتنيش بزاف في كفريده دوكا تبدلت. انا جيت عندها بزاف، جيت في 98 وجيت في 2013. دوكا ولات شغل beaucoup plus commercial، شغل كلش بدراهم، شغل راح واحد ال charme تاعها. Mais bon تريح البلاصة شابه بالبزاف، ودوك نروح نضربوا فيها عومه. شوفوا شحال شابه. المحطة الأخيرة تاعنا في بجاية في هاد الغابة هذه، الغابة واسمها أكفادو، غابة أكفادو كيما le lac noir اللي جاي من هيك. دوك نوريو لكم. جوزنا ليلة top، ما فيلمينا والو parce que استبنينا هذيك الليلة بالمشوي وكذا، درنا شوية مرقة شوية سكالوب كذا، وصباح ربي رانا دوكا بالقهوة حليب. ها اللي كريمة مع القهوة حليب، والبيضاوي غلا، والبطاطا راهي طيب، ونابيز هذا وين ناض نابيز. Bonjour. كي تكون في الغابة هذه تاع اكفاد وكتشدكم، او رحمه ربي. L'équipe جيت باش نقول لكم اللي خلاص l'aventure تاعنا في بجاية. درت لكم فيديو شوية البلايص اللي رحنا لهم، كاين بلايص اللي يستهلوا نروحوا لهم وما رحنا لهمش الله غالب، كيما البحر زيكواط وكذا، les salines اللي قالوا لي بزاف عليها، كان بحر شوية ما هو الله غالب ما كتبش ربي. Mais bon كنا حابين كان نروحوا لذيك العلام ما رحنالوش، رحنا للكفريده تما لصقنا شوية عفايس. La fin ختمناها بهذا ال lac، هذا ال lac noir، الغابة تاع اكفادو. ما عندي ما نهضر. شو راكم في كندا؟ اقسم بالله غير شو راكم في كندا. زعما رحت لكندا ما رحتش كندا بصح على حسب تصاور شو راكم في كندا. بلاصة بزاف شابه برك. كاين من داك عيبات شغل يخلوا شوية قرعه هكذا نعاودوها من داك مليح في الاعادة افاده، من داك رفدوا القرعة تاعكم parce que بلاصة هادية ما كاينش بزاف منهم في الجزائر، ماذا بينا نخليوها نقية ان شاء الله. و les vidéos هادوما l'équipe اللي راني نديرهم انا وبزاف les youtubeurs في الجزائر كيما لامين ايميليو الكيد، صاحبي كريم شحياني مول الفان هذا اللي لازم تتبعوه. كاين بزاف des youtubeurs في الجزائر راهم يديروا les vidéos باش نبينوا بلي بلادنا شابه. هذا هو le but تاعنا. ان شاء الله كاع الناس اللي ما يشوفوا les vidéos هادو يخرجوا découvrir بلادنا، parce que ما راحش تندموا، ماشي غير الخارج، الجزائر كاع شابه l'équipe. وحاضرونا وتهلاونا في الجزائر parce que بلادنا ما كاش كيفاش، لازم حنا اللي نقوموا بها ماشي عباد اخرين. وان شاء الله ربي يوفقنا ان شاء الله كاع واش رانا نديروا. انا نقول لكم كالعادة دمتم في رعاية الله وحفظه، وتهلاو في رواحتكم. وانا دوك نروح للفان باش نولوا للدار ونديروا المونتاج ونعاودوا نولوا aventure جديدة ان شاء الله. ايا واو، زعما عجبتكم شي الفيديو؟ واذا عجبتكم علاش راكم تستناو؟ بارطاجيو مع اصحابكم، جيرانكم اللي يقراو معاكم، اللي يجوزوا عليكم مطريق، وقولوا لهم يابونيو بزقوا في الوسط لهنا بزقوا. l'équipe سمحوا لي برك على ال retard في يوتيوب، الله غالب مانيش actif بزاف parce que شوية شغالات شوية خدمة. بصح وين راني كل يوم في انستغرام محمد جمال طالب، abonnez ال compte تاع انستغرام باش تشوفوا جديد لتما. ايا واو.